بسم الله الرحمن الرحيم. صوت واضح يا جماعة؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صوت واضح كده؟ طيب نظبط الإعدادات. مساء الخير عليك يا دكتورة رانيا، الصوت واضح؟ مساء الخيرات عليكم جميعا. مش عارف الصوت واضح، صوتي واضح ولا مش واضح؟ كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب احنا فتحنا 4 دقايق قبل الموعد، فندردش مع بعض كده فيما سبق. في حد فاكر حاجة من الويبينار السابق؟ وهل حد عنده أي سؤال في اللي فات قبل ما نبتدي في الجديد؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتورة رانيا كان نفسها تبقى معانا في الكلينيكال ديرماتولوجي. في الحقيقة احنا عملنا يومين في معهد التدريب، اليوم الخميس والجمعة اللي فاتوا كان عندنا تدريب كلينيكال ديرماتولوجي. رجعنا على قد ما نقدر كده الجلد كله، بس in a clinical way. اعتمدنا منهجية جديدة ألا وهي الريجونال ديفرنشال دايجنوزس. مسكنا الهيومن بودي منطقة منطقة، وبدأنا نراجع الأمراض بتاعة المنطقة دي من حيث الكلينيكال والباثولوجي والديرموسكوبي والتريتمنت جايد لاينز وهكذا. ف يعني الحمد لله رب العالمين كانوا يومين موفقين جدا، فلعله خير إن شاء الله. طيب احنا النهاردة إن شاء الله بناء على طلبات ناس كتير عايزين clinical cases، فهنعرض النهاردة مجموعة من الحالات، واستكمالا للفكرة دي اللي هي الريجونال ديرماتولوجي. فإن شاء الله أنا هعرض 4 حالات متشابهة إكلينيكيا إلى حد كبير، يعني كلينيكالي شبه بعض واناتوميكالي في نفس المكان، وإن شاء الله من خلالهم نبدأ نستعرض بعض الأمراض ونراجعها ونذاكرها. وده الهدف من عرض الحالات دي، هو مراجعة برضو للجلدية. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. طيب احنا نعمل شير سكرين، وكده احنا عملنا شير للمحاضرة. تمام كده. صورة المحاضرة واضحة ولا لأ؟ تمام واضحة. ماشي. احنا قلنا النهاردة هنعرض حالات بسيطة جدا، وقلنا كلينيكالي بتتشابه واناتوميكالي في نفس الايه، في نفس المكان. فأنا هنا بعنون المحاضرة نيك ماترز. نيك كيس نمبر 1. ده شاب 23 سنة جالي العيادة، والشاب ده كان من الصعيد، وجالي presented by asymptomatic totally asymptomatic lesions في النك. خلاص بقالها قد ايه يا استاذي العزيز؟ يعني قال لي والله يا دكتور معايا من زمان. طيب الفكر هنا ايه؟ في ناس بتسبوتيفاي كده سبوت دايجنوزس على طول. هو الفكر ده مش سليم قوي، لان الهدف من عرض الحالة مش مجرد التشخيص، وزي ما هتشوفوا دلوقتي في خلال عرض الحالات في النك والتشابه الكبير اللي هنشوفه، الفكرة مش في التشخيص، الفكرة في تراتب الفكر بتاعك.
طيب لما يجي شاب صغير بليجنز زي دي في النك، في ناس قالت على طول سودوزانسوما إلاستيكم. طيب لو أنا جيت قلت لك هو لا، دي مش سودوزانسوما، دي ممكن تبقى دريير، إيه وجه الاعتراض؟ وساعات دريير ما بيبقاش له البينترنس القوي في كل الحالات، فبالتالي ما بتشوفش الكلاسيك ديرتي وورتي بابيولز اللي موجودة في السيبوريك سايتس بشكل واضح أوي، ممكن تبقى إلى حد ما بابيولز خفيف. فهل هناك ما يمنع إن أنا أقول إن في دي تبقى حالة درير مش سودوسانسوما إلاستيكا؟ هو على فكرة ما فيش ما يمنع خالص، يعني كل ما تكبر في الجلدية وكل ما تدرس أكتر، كل ما تتريث في التشخيص، وهتلاقي نفسك ما بتستعجلش وبتقف وبتحاول تفكر. طيب لو احنا جينا شفنا الاذر سايتس وشفنا الاكزيلا بالمنظر ده، والاكزيلا فيها تقريبا the same lesions اللي هي yellowish papules اللي هي coalesce together وعامله تقريبا بليك، ده التوصيف الكلينيكي. yellowish papules coalesce together في السايدز اوف نيك وفي الاكزيلاري لاينز، وعامله yellowish بليكس وتوتالي اسيمتوماتيك، والهيستوري بقى لها فتره طويله. عند اللحظه دي هل هنكتفي بالسبوت دايجنوزس ونقول اصل ده ممكن يبقى دريير او ممكن يبقى سودوزانسوما الاستيكم، ولا هنعمل حاجه تانية؟ ايه النكست ستيب في in such case؟ what is the next step in such case؟ eye heart linear focal elastosis systemic other skin histopathology. اكيد دكتوره فاطمه قالت كلام محترم، قالت لك الهيستوباثولوجي، يبقى احنا هنا النكست ستيب بتاعنا الهيستوباثولوجي. تاني نكست ستيب هيستوباثولوجي. طيب ادي دي طبعا صوره موضحه اهي، يمكن كلوزر فيو، وبعدين ادي يا سيدي الهيستوباثولوجي. تمام، حد بقى كده يقول لي هو شايف ايه وايه اللي ممكن يلفت انتباهه في هذا السكشن. ده طبعا ايبيديرمس اهو، برضو الناس بتخطط يا جماعه ارجوكم، واحد راجع تعبان خلقه والله. اقعد امسح بقى كلير، ماشي. ها حد شايف حاجه؟ طيب ده كده ايبيديرمس، وكل الفيلد ده ديرمس، ايه اللي موجود وايه اللي نقدر نعلق عليه؟ في هنا دكتوره فاطمه بتقول لك ديرمال الاستيك فراجمنتيشن، وفي ناس قالوا في ايزونوفيليك كلامبنج، في ناس عينها كويس لقطت اللي انا بشاور عليه ده. السهم واضح اكيد، السهم واضح اكيد هنا كده اهو، ان الجزء ده فيه كلامبنج. كلامبنج يعني ان في باندلز اوف كولاجين او باندلز اوف elastic تيشوز على الباور دي، انا مش هقدر احدد مع بعض، ولونها شويه شويه بيزوفيليك شويه بيزوفيليك. طيب يعني واضح ان الباثولوجي في الجزء ده، في ناس ممكن تنخدع بالجزء ده كده ويقول لك الجزء ده فيه فراغ. تمام، صح، والباثولوجي هنا ده ممكن على فكره، ده ممكن، لكن الاكثر امكانا هو الجزء ده اللي هو تقريبا الريتيكولر ديرمز في مشكله. طيب اديني قربت لك بالهاي باور. شايفين الكلامبنج ده؟ ده لا يمكن يبقى كولاجين طبيعي، لا يمكن. المناظر دي الكولاجين الطبيعي اهو اللي عليه السهم ده حاجه زي دي كده، ماشي، ده نسميه كولاجين ايه فايبريلز او باندلز اهو زي ده كده. لكن حضرتك شايف المناظر دي اللي واخده ستيننج بشكل قوي؟ لا،
ده مش طبيعي. طيب في الحقيقة ده elastic fibers، والالاستيك فايبرز دي حصل لها ديجينيريشن وحصل لها كالسيوم ديبوزيشن، فباينه بالاتش اند اي بالمنظر ده اللي هو الكلامبد او الفراجمنتد كلامبد فايبرز. حلو كده، يبقى ده بالاتش اند اي. لكن لو انت عايز تشوف الكالسيوم ديبوزيشن اكيد هتصبغ الكالسيوم بالستيننج بتاعه اللي هو زي الفون كوسا ستين، مظبوط، زي الدكتوره فاطمه ما بتقول. فيبقى دي فعلا حاله سودو زنسوما الاستيكم. طيب السودو زنسوما الاستيكم اكيد الشاب ده لما جالي دي حاله بقى واقعيه، ده مش من التكست، الكلينيكال ده بتاعنا والباثولوجي ده بتاع المريض ده، يعني احنا هنا ما جبناش حاجه من التكست خالص. طيب لما انا تاكدت ان المريض ده سودو سنسوما الاستيكم بالمنظر ده، اول حاجه عملتها ايه؟ على طول بعته علشان يعمل فندس اكزامينيشن. الفندس اكزامينيشن هنا مميز فيه حاجه واضح جدا، دي طبعا الماكيولا الجزء ده، وده الاوبتيك ديسك. حلو، واضح جدا الماكيولا هنا فيها الجزء اللي هو الايه، الخطوط الصفراء دي، اليلوش او الجرايش لاينز دي اللي بنسميها الايه، الانجويد ستراكس. واضح الجزء الضخم ده اللي هو البودي اورنج، البودي اورنج. تمام، الحاجات دي كاركترستيك جدا للسودوزنسوما الاستيكا. وعلشان كده المريض ده انا ببص له زي ما هو باين قدام حضراتكم 3 حاجات: ببص على الهارت، ببص على الاي، ببص على البلاد فيزل. ولازم افحص ال3، مش انا كطبيب جلدي، انا هعمل نوت في الميديكال ريكورد بتاعه دي حاله سودوزنسوما الاستيكم. هبدا احول المريض لكارديولوجيست واوفثالمولوجيست وممكن انترنست كمان، علشان نحاول نشوف الوضع ايه في ال3 ميجور اورجنز دول. ايه مشكله السودوزنسوما الاستيكم؟ اولا ده هيريداتري ديس اوردر موستلي اوتوسومال ريسيسيف. المشكله دايما بتحصل في حاجه اسمها الاي بي سي. ايه بقى الاي بي سي ده؟ اللي هو الادينوزين تراي فوسفات بايندينج بروتين كاسيت، ده الاختصار اللي هو الاي بي سي جينز. الاي بي سي جينز دي بتبدا تشتغل او عفوا تطلع بروتينز بتريجوليت الكالسيوم بريزنس انترا سيلولر واكسترا سيلولر. فبالتالي لما بيحصل جينيتك ديفو في الجينز دي تحديدا الاي بي سي سي 6، يبدا يحصل جينيتك ديفكت في الحته ديت، يبدا يحصل abnormal mineralization للالاستيك فايبرز في الديرمس وفي الانتيما والميديا بتاعه البلاد فيزلز، وكمان في البروكس ممبرين بتاع الريتنا. يبدا يحصل مينراليزيشن او ديبوزيشن اوف كالسيوم على الالاستيك فايبر، والالاستيك فايبرز تبدا تتكسر ويبدا يحصل لها فراجمنتيشن وتبدا تلوز الفانكشن في الاماكن دي اللي هو الديرمس اللي هو الجلد، والانتيما بتاعه البلاد فيزل، والميديا بتاعه البلاد فيزل كمان، والبروكس ممبرين اوف ذا ريتنا. فلما تعرف المشكله بدات ان الالاستيك فايبرز هنا يلوز الفانكشن بتاعته اللي هو بيدي التيشوز الالاستيسيتي وبيعمل سبورت في الكونكتيف تيشو في الاماكن دي، فيبدا يحصل المشكله. طب ايه المشكله؟ يبدا يحصل السبيسيفيك كوبلستونينج في الفريكشنال سايتس وموستلي في النك هنا عند المريض في الجلد، ويبدا يحصل البروكس ممبرين يبدا يتقطع او يتمزق ويحصل ما يسمى بالانجويد ستريكس في الاي، ويبدا الهارت يبدا يحصل فيه ممكن يعني البيج ارتريز لايك اورتا يبدا يضعف ويبدا يحصل انيوريزم، وممكن الفالفز كمان تبوظ بتاعه الهارت ويبدا يحصل مشاكل على مستوى البلاد فيزل والهارت نفسه،
والبيريكارديوم وكمان الاندوكارديوم بتاع الهارت، كل ده يحصل فيه problems. فبالتالي انت كطبيب جلدية هتبدأ تكتشف هذا المرض وتبدأ تتابع المريض مع التخصصات دي، والتخصصات دي ولا يمكن تعرف يعني ايه سودوزانسوما إلاستيكم، ولا بيدرسوه قوي ولا انترستد بيه، لكن احنا اللي بنشوفه كجلدية، وده بيؤكد ان الجلد هو مرآة الجسد. فبالتالي انت لو شخصت حالة سودوزانسوما صدقني ربنا هيكتب لك ثواب كبير. طيب تقول ايه للمريض وهاو تو مانج؟ يعني ماشي انا اكتشفتها، وساعات يجي الناس عايزة صور للمرضى. حاضر، من البداية اهو علشان الناس اللي لسه داخلة. تمام، احنا قلنا ده شاب 23 سنة presented by asymptomatic lesions في النك بالمنظر ده، وفي البوث اكزيلي بالمنظر ده، وفكرنا طبعا الناس عملت سبوت دايجنوزس وقالت على طول سودوزانسوما إلاستيكم. طب هل هتتوقف على هذا الأمر ولا محتاج تاخد له بايوبسي؟ قطعا لازم ناخد بايوبسي، وهقول لك ليه قطعا دلوقتي. لأن التشخيص له كرايتيريا، يعني السودوزانسوما إلاستيكم ليها كرايتيريا ولازم نشخص according to criteria. وهنشوف. طلع ال H&E بالمنظر ده، وطلع حتة الكلامبنج للفايبرز في الريتيكولار ديرمس واضحة جدا بالهاي باور، واضحة، واضح ان فينا كالسيوم ديبوزيشن موجود. الاكسبرت اي بعينه اللي شاف الاتش ان دي كتير يجيبها، او تجيب الفون كوسا ستيننج وتشوف. طبعا اشرنا الى ان العيان لازم يعمل فندس اكزامينيشن، وطلع فيه انجويد ستريكس موجوده في الماكيولا، وده بيندنجر الايه السايت، العيان مش هيشوف كويس. وبعدين قلنا ان انت كطبيب جلديه عندك 3 حاجات بتفكر فيهم كبار جدا: البلاد فيزلز وخايف عليه، الاي، والهارت. ليه؟ علشان الالاستيك فايبرز موجوده في الانتما بتاعت البلاد فيزل، وموجوده في البروكس ممبرين، وموجوده في الاندوكارديوم والبريكارديوم. وقلنا ان السودوزانسوما الاستيكم لو عايز تذاكره بسرعه انه في جينيتك ديفكت في الاي بي سي اللي هو الادينوزين ترايفوسفيت بايندينج كاسيت سي 6، يعني التايب الجين سي 6. وقلنا ان هو موستلي اوتوزومال ريسيسيف، لكن في حالات بيبقى فيها اوتوزومال دومينانت برضه، حالات عزلوها يعني. وقلنا ان قصته كلها يعني تتمخض في كلمه واحده اللي هو abnormal mineralization للالاستيك فايبرز. abnormal mineralization للالاستيك فايبرز، وحضرتك تتوقع كل المشكله بقى في الامراض دي. طب انت تعمل ايه للمريض؟ يعني المريض ده انا عملت له ايه؟ علشان في ناس بتقول لك احنا نشوف الامراض دي وما بنعرفش نعالجها. اقول لك انا تقول للمريض ايه؟ الكالسيوم ديبوزيشن هيزيد لو المريض الكالسيوم انتيك عنده عالي جدا، وان كان انا ما عنديش نقدر نقول evidence based medicine او studies اتعملت على القصه دي، ده امراض نادره، وتقول ان لو قللنا الكالسيوم في الدايت انه ممكن يحسن على اللونج تيرم. ما عنديش داتا تقول كده، لكنها ثيوري، تبقى ثيوري، او على الاقل ما تشجعش المريض انه ياكل كالسيوم كتير. دي نمره 1. نمره 2، مريض شاب زي ده لو هو متخيل ان هو بوكسير او راجل بوكسر، تنصحه يكمل في البوكسنج ولا تقول له معلش احنا اسفين انت لازم يعني نطبطب عليك ونبوسك ونحطك جنب الحيطة؟ معلش انت مضطر تتخلى عن رياضة البوكس، لان ممكن ضربة كده البروك ممبرين بتاع الريتنا اللي عندك اللي هو على لطة ده خلاص يبدأ يحصل تفقد نظرك. يبقى كده هتوجهه للبعد عن الرياضات العنيفة او الرياضات عموما. يبقى الرياضة عنده هادية جدا، يمشي، يجري، يتمشى. ولازم توجهه انه لازم يعمل اي سي جي وايكو كارديوجرام كل فتره، ان انا لازم كل 6 شهور اروح اعمل ايكو عند دكتور القلب، ولازم اعمل فندس اكزامينيشن كل 6 شهور، ولازم كل شويه اقيس ضغطي واتابع مع دكتور الباطنه. ده العلاج.
يبقى أكيد لو أنا صيغت العلم اللي ربنا اداهولي ده على هيئة بعض النصائح هتنقذ المريض ده. لكن أنت ما تسيبوش على عماه وتقول أصل السودوزنسوما ملهاش علاج. هي ملهاش علاج فعلا، لكن على الأقل ليها تعليمات ولايف ستايل معين لازم يمشي عليه المريض، لأن المريض ده هيبعد عن الملاكمة والرياضات العنيفة ويبدأ يمارس رياضة هادية وهكذا. ده مهم جدا. طيب، قلنا ان السودوزانسوما الاستيكم هي مالتي سيستم ديس اوردر، وقلنا الثلاثه ميجور سيستمز، لكن في حاجات تانية يعني مثلا الجي اي تي، وممكن يحصل بليدنج منها، فبرضه يعني في حاجات تانية كتير، لكن دول الثلاثه الميجور. وقلنا ان في abnormal mineralization mainly للالاستيك فايبرز، وطبعا ما عنديش effective therapies، لكن at least ان انا اقدر امنع مشكله كبيره للمريض. محاضره النهارده صغيرة وبسيطة وحالات كلينيكال على النك، وعنوانها نيك ماترز. الدايجنوستيك كرايتيريا، يا خبر ابيض، هو كل اللي احنا عملناه ده وعملنا اتش اند اي وباثولوجي ولسه ما شخصناش؟ احنا عندنا ميجور كرايتيريا يا ريت تعرفها، لان هي تلم لك الموضوع في جيبك. السكين في حاجتين اللي انا عرضتهم، اللي انا عملتهم للحاله في الكلينيكال بتاعه، اللي هو يلوش نون فوليكولر بابيولز، ممكن تاخد الكوبلستون ارينجمنت، ممكن تكواليس وتعمل بليكس وهكذا. دي نمره واحد. نمره اتنين اللي هو الاتش اند اي، اللي هو الفراجمنتيشن والكالسيفيكيشن في الالاستيك فايبرز بالاتش اند اي. يبقى ادي الجلد، الاثنين ميجر كرايتيريا فيه. الاي عرضت الصوره وقلنا في البودي اورنج بتاع الريتنا، منظر البرتقانه بتاع الريتنا، ده ميجر كرايتيريون. والانجويد ستريكس، وقال لك انه لازم حجمها يعادل حجم الاوبتيك ديسك، لان انت لما بتعمل فندس وتبص بتقارن كل حاجه بالاوبتيك ديسك، ما يبقاش حاجه فتق بسيط في البروكس ممبرين. قال لك لا، احنا عايزينه يبقى as long as optic disc، يبقى ده ميجر كرايتيريا. ادي اتنين وعرضنا دول النهارده. الجينيتكس مش هنعرض بقى، ده الجينيتكس تبقى فاهم ان انا عندي بس ميوتيشنز. لو عندي القدره على الجينيتك مابينج، يعني لو عندنا معامل جينات محترمه بتعمل ده، هعمل جينيتك مابينج. لو عندي ميوتيشن في البوث اليلز دي ميجر كرايتيريا، او لو عندي فيرست ديجري ريلاتيف موجود دي بيعتبروها كمان ميجر. الله، امال ايه الماينور؟ الماينور بقى ان انا الاقي انجيودستريكس بس صغير، مش واخد ديسك دايمتر، يعني حاجه صغننه، او الاقي بعض الاشكال اللي يعني يتهيأ لي ان هي ممكن تبقى انجيودستريكس، زي الكوميتس او زي الوينج ساين، يعني شكل فراشه او شكل كره التلج. ماشي. او الجينيتك ان انا الاقي ميوتيشن بس في 1 اليل مش في التو اليلز، دي ماينور كرايتيريا. طب امال انا لو عايز اشخص requirement for diagnosis، ده مهم جدا. الديفينيتيف diagnosis تلاقي two major criteria but not belonging to the same category. يعني في حالتي انا هنا، في حالتي انا هنا انا عندي سكين ده ميجر في الحاله بتاعت الولد ده، وعندي الاتش اند اي ده ميجر. قال لك لا مش كافيين، احنا عايزين واحد ميجر كمان من كاتيجوري تاني. فالولد ده انا كنت بعته ليه يعمل فندس اكزامينيشن، والدكتور رد عليا وقال لي فعلا انا شايف انجويد ستريكس، وده اللي خلاني ااكد على المريض انه لازم يبقى حذر جدا ولازم ما يلعبش رياضات، لان الولد كان جيمر، الولد الصعيدي ده. فكده انا يبقى عندي ديفينيتيف دايجنوز. يبقى احمد نوح في الحاله بتاعته دي عمل الديفينيتيف دايجنوز. انا جبت 2 ميجر كرايتيريا من الجلد وواحد ميجر كرايتيريا من الاي، يبقى انا جبت 2 اهم من 2 ديفرنت كاتيجوريز. طب لو بتاع الرمد كان رد عليا وقال لي لا ده انا مش شايف انجيودستريكس، يبقى ده probable diagnosis. يبقى هنا يبقى عندك 2 major eye او 2 major skin، ده highly probable diagnosis بس مش definitive. او ان انت عندك 1 major criterion و 1 minor criterion belonging to the same category. البوسيبل هو presence of single major
او presence of one or more of minor criteria. مهم جدا على فكره قرايتك دي. و حته الديفينيتيف دايجنوز لو تحلف بالله بيها دي مهمه. البروبابل مش معناها انها مش سودوزانسوما، معناها ان انت محتاج بس فولو اب مع الحاله والدوكيومنت ان هي probable او highly probable diagnosis of pseudoxanthoma. والبوسيبل ده قصه ثانيه. طبعا الكرايتيريا دي موجوده في روك 2016 للي يحب يستزيد يعني. كيس نمبر 2. كيس نمبر 2. الحالتين دول احنا عرضناهم في الكلينيكال ديرماتولوجي كورس للي حضر معانا، وهنزود عليهم بقى النهارده كمان. دي مريضه 70 سنه وجايه بيلوش بابيولز، واخده الكوبلستونينج في النكس زي ما هو النك زي ما هو واضح قدام حضراتكم اهو، وبقى لها سنتين. الناس بتوع السبوت دايجنوزس بقى يظهروا ويقولوا ايه، يلا ده دي سودوزانثوما الاستيكم. برضه بالمره بقى احنا قلنا لازم نوصف الاول، ولازم سنه سنه كده علشان نشوف الدنيا فيها ايه. طيب معقوله سودوزانثوما تيجي متاخر؟ معقول جدا. يعني انا مش بقوله بتريق، انا بتكلم حقيقي. عندنا حالات ريبورتد ليت اونست زانثوما الاستيكم، موجود ده في الليتريتشر. فهل انا لما اشوف دي، وين الصوره؟ الصوره ايه وين الصوره ايه؟ الصوره هي يا نيروز سلامه الشوف، موجوده في النك عندي اهو، وست 70 سنه. فما فيش ما يمنع اللي يقول سودوزانثوما ده برضه حد شاطر وفاهم ومايندد، وبالتالي يقول لك ما هو ليت اونست ممكن. في ناس شاطره ما شاء الله عماله تقول الوايت فايبرس بابيولوزس، وفي ناس بتقول البابيلاري ديرمال الاستولايزس، كل ده موجود. الصوره دي الاتش ان دي ده مش بتاعي طبعا، وده مش اتش ان دي اصلا، دوت اورسين ستين، ودوت من الفيس ايتال. بيبر حلوه جدا، يا ريت تجيبوها من على النت وهي فري على هنداوي. نزلوها وقروها النهارده. هنا عايز يقول لك الفرق ان ده الالاستيك فايبرز موجوده هنا، وهنا بدات تبقى لوست. ولوست فين؟ في البابيلاري ديرمس هنا. واحنا الديرمس بنقسمه حاجتين، السوبرفيشال ديرمس والديب. السوبرفيشال هو البابيلاري اللي هو ده، وبدا ده النورم، ده مش موجود في الحاله دي. يبقى تشخيص الحاله دي ايه؟ سودوزانثوما الاستيكم بابيلاري ديرمال الاستولايسيس. على فكره اغلب المراجع الجديده بيكتبوها كده. يعني الناس بتقول لك دي حاله بابيلاري ديرمال الاستولايسيس، لا هم بيكتبوها كده سودوزانثوما الاستيكم داش بابيلاري ديرمال الاستولايسيس، على اساس انه سبيكترم وممكن يبقى ليت اونست، مفيش ما يمنع. وبالتالي بقى في اوفرلاب شويه في الحته دي، وعايزين يدخلوها كانها سبيكترم. لكن الحمد لله في فرق كبير ما بين السودوزانثوما الاستيكم الكلاسيك وما بين البابيلاري ديرمال الاستولايسيس، في فرق ضخم جدا. السودوزانثوما الاستيكم ده جينيتك، البابيلاري ديرمال الاستولايسيس ده اكوايرد. ده سببه الديفكت في الاي بي سي كاسيت اللي هو الادينوزين ترايفوسفيت بايندينج كاسيت سي 6. ده مشكلته انه بدا يحصل لوس للالاستيك فايبرز في البابيلاري ديرمس واكوايرد، ومتهم فيها الايجينج او اليو في اكسبوجر. طيب ثالث فرق، السودوزانثوما الاستيكم ده حاجه مالتي سيستم، ده سكين وهارت وبلاد فيزلز وريتينا وجي اي تي وحاجات تانية. لكن البابيلاري ديرمال الاستولايسيس من فضل الله علينا اتس بيور سكين. فبالتالي الحاله دي محتاجه اتش ان دي، قطعا محتاجه، لان هي لو مجرد يعني انا عملت بالاتش ان دي لقيت الكلامبنج ولقيت الكالسيوم ديبوزيشن دي سودوزانثوما الاستيكم ليد برزنتيشن. لكن بالاتش ان دي في البابيلاري ديرمال الاستولايسيس انت مش هتلاقي حاجه اصلا، هتلاقي الاتش ان دي تقريبا نورمال. مش هتشوف اللوس اوف الاستيك تيشو بالاتش ان دي، صعب. لازم تعمل سبيشال ستين ويوجهك شويه ان الالاستيك فايبرز ضعيفه هنا. طيب
وبناء عليه ده اللي انا كاتبه لك ان الابسنس اوف elastic fibers في البابيلاري ديرمس دي قصه البابيلاري ديرمال الاستولايسيس. لكن السودوزانسوما الاستيكا ما فيش ابسنس، هو في فراجمنتيشن وفي ديبوزيشن اوف كالسيوم، يعني بيتكسر وديبوزيشن اوف كالسيوم عليه، وفي الريتيكولار ديرمس مينلي. دي الفروقات الباثولوجي ما بين ده وما بين ده. يبقى انا لو راجل شرير وحبيت اجيب لك سؤال في الريتن او سؤال في الاورال، اقول لك ايه الفرق بين السودوزانسوما الاستيكم والبابيلاري ديرمال الاستولايسيس، يمكن ما تلاقوش الفروقات دي في الكتب، بس سهله خلاص. انا عندي حاجه جيناتيك وعندي حاجه اكواير. عندي حاجه مشكلتها في السكين بس اللي هو البابيلاري ديرمال الاستولايسيس، وحاجه مالتي سيستم. عندي حاجه حتى في الباثولوجي ان الاتش اند اي هنا يعني يا دوبك ممكن اشوف منه لوس اوف elastic فايبرز في البابيلاري ديرمس، ومحتاج سبيشال ستين للالاستيك فايبر زي الاورسين عشان اشوفه. لكن التاني هلاقي فراجمنتيشن وكرامبلينج للالاستيك فايبرز في الريتيكولار ديرمس وعليها كالسيوم ديبوزيشن. هنا السبب جينيتك واللوس اوف معرفش ايه، هنا الانترنسك ايجينج والالترا فايلوت. الحالة رقم 3. This is my third case. 60 years old lady presented by such white neck lesions asymptomatic for 2 years. على فكرة الحالات دي كلها حالات العيادة. واضح جدا هنا انه اللون ده وايتش. علشان كده انت لما تيجي في النيك ليجنز يا ريت تركز وان الكالرز ماتر. is it white or yellow؟ لان هي لو وايت هتدخلك في حاجه، ولو يلو هتدخلك في حاجه تانية. مظبوط. فعندنا الدكتوره فاطمه شاطره جدا وقالت لك ده اكيد بقى الدكتور احمد نوح ما يقصدش الا الوايت فايبرس بابيولوزس اوف ذا نيك. فانا جبت لك كومباريزن ما بين الاثنين، ما بين الوايت فايبرس بابيولوزس اوف ذا نيك والسودوزانسوما الاستيكام داش بابيلاري ديرمال الاستولايسيس. انت بالاتش اند اي هنا بتلاقي ثيكند كولاجين موجود في البابيلاري ديرمس، وده على خلاف النورم. النورم مش كده. النورم ان انا الاقي في المنطقه دي لو انت شايف السهم الاقي كولاجين فايبرلز، يعني كولاجين خفيف مش كومباكتد كده وماشي هاف هازارد، يعني ماشي كده ان فيرتيكال اورينتيشن، والمفروض يبقى ايه يعني هوريزونتال او ماشي مع الابيديرمس، ويبقى فايبرلز في مسافه بين الواحد والتاني. لكن هنا كومباكتد وتحسه هاف هازارد وايه واخد فيرتيكال اورينتيشن. يبقى هو ده بالاتش اند اي ده وايت فايبرس بابيولوزس اوف ذا نيك. لكن زي ما قلنا في البابيلاري ديرمال الاستولايسيس انت عندك لوس اوف الاستيك تيشو في الديرمس، فده حدوته وده حدوته. لكن بيحصل بينهم اوفرلاب برضه. والاتش اند اي او حتى بالسبيشال ستينز مش بالوضوح ده في كل الحالات. فعايزين يقولوا طب احنا عندنا سبيكترم ممكن نسميه اللي انا كاتبه على جنب ده فايبرو elastomeric papulosis of the neck، وان ده سبيكترم بي encompass التو entities الوايت fibrous papulosis of the neck والبابيلاري dermal elastolysis. ودي الحالة رقم 3. يبقى احنا جبنا سودوزانسوما الاستيكم، جبنا بابيلاري ديرمال الاستولايسيس، جبنا وايت فايبرس بابيول اوف ذا نيك او بابيولوزس اوف ذا نيك. طيب الحالة الرابعة دي مريضة 22 سنة وبتشتكي من disfiguring neck lesions بقالها 18 شهر. يعني الليجنز دي هنا وهنا وهنا. ايه رأي حضراتكم؟ نقدر نحط differential diagnosis؟ انا هقف هنا. خلي بالكم دي 22 سنة. الحمد لله رب العالمين. الناس راحت فين يا جماعة؟ سرنجوما. كلام رائع جدا، كلام رائع. في واحد قالك سرنجوما ماشي ممكن. واحد كاتب انيتوديرما، كالسينوزيس كيوتس، اتروفي، ستياتوسيستوما، مورفيا.
في كلام عقلاني وكلام بره. مورفيا صعب شويه، كالسينوزيس كيوتس صعب شويه برضو، ستياتوسيستوما بس يعني هي مش كبيره قوي بس ممكن. هم. طب انت يعني من الصوره دي، من خلال الصوره دي، انتوا شايفين دي اللي انا بعلم عليها بالسهم دي؟ ده ليجن على فكره موجود فين؟ في الفيس. طب بص كده، دي الصوره يمين ودي الصوره شمال، رقبه البنت يمين ورقبه البنت شمال. اللي قال سرنجوما ده انا احييه جدا برضه، لان هو ماشي مع الكلينيكال. يقول لك ممكن ايرابتيف سرنجومز وتيجي بالشكل ده ممكن، بس بص في هنا ليجنز هنا وان كان بسيطه هنا. طب بص بقى، انا هجيب لك ايه؟ هجيب لك اتش اند اي. الشاطر يشوف الاتش اند اي ده، والناس اللي متابعاني وكنا شرحنا الباثولوجي وشرحنا الجرانيلومز، وفيديو الجرانيلومز موجود على اليوتيوب اللي ما حدش شاف. في الحين بس ارفع الحاجه على اليوتيوب، اديني برفعها محدش بيشوفها. فايه بقى؟ انا مش هشاور، انا مش هشاور، دي باينه حاجه واضحه جدا. لما اشوف الباترن ده بالاتش ان دي، ده ايه الحاجه اللي واضحه؟ ايه اللي ممكن اقول عليه؟ ما حدش بيشوف الباثولوجي، مع الاحصاء عندي انا عارف. بصوا ده ابيديرمس اهو، وده ديرمس، تمام، وكل البعكوكه اللي في النص دي جرانيولوما. وقلنا ان الجرانيولوما بالباثولوجي نشوفها ازاي؟ بتبقى كولكشن لكرونيك انفلاماتوري سيلز. التو ميجر كومبوننتس بتاعها الليمفوسايتس والابيثيليويد سيلز. والابيثيليويد سيلز قلنا ان هي مجموعه من الماكروفاجس اللي داخله في بعضها وشبه الابيثيليوم كده، فسموها ابيثيليويد هيستيوسايتس. بس فدي جرانيولوم. طب بص على الصوره اللي على اليمين، اما اجيب المربعات كده، في سترونج ريم اوف ليمفوسايتس اراوند. الازرق ده كل دي ليمفوسايتس، وكل اللي جوه الايزينوفيليك دي عباره عن ابيثيليويد سيلز، يعني ماكروفاج جنب ماكروفاج جنب ماكروفاج. مش بس كده، ده بدأ يبقى في حته حمراء في النص اهي. ايه دي؟ دي كازييتنج نيكروزس. يبقى كازييتنج تيوبركلويد جرانيولوما. الناس اللي سمعت فيديو الجرانيولوما، الناس اللي ما سمعتش تخلص وتدخل على اليوتيوب هتلاقي فيديو عن الجرانيولوما، هتفهم يعني ايه جرانيولوما. انا مش في معرض ان انا اشرح جرانيولوما تاني دلوقتي، لكن انا هنا من بعيد وباللو باور دي اقول لك دي تيوبركلويد جرانيولوما. تيوبركلويد جرانيولوما مع الكلينيكال اللي شفته ده ايكوال ايه؟ ايكوال، الناس كاتبه على الشات اهو، الناس شاطره، الدكتوره فاطمه كاتبه ايه؟ لوبس مليارس ديسيمينيتس فاشاي. كلام محترم جدا. وبناء عليه يبقى احنا هنا قدام حاله لوبس مليارس، وان كان جايه في النك برضه وشكلها يلخبط. مظبوط. بص الحاله دي تكمله الحاله، بس انا لو عرضتها كده هتلقطها انها لوبس مليارس على طول. لكن انا جبت الجزء اللي في النك بس وعملت له برزنتيشن، علشان انا بقول لك نيك ماترز. الحاجات اللي في النك مهم تعرفها، ومهم تبقى مجمعها في دماغك. وفيها حاجات جينيتك ممكن تموت العيال لو ما تشخصتش، ومن ضمنها حاجات زي دي، لوبس ملياريس ديسيمينيتس فاشاي. شايف البري دايلكشن حوالين الاي موجود، الى حد ما في مونومورفيزم، الى حد ما في اوبلونج ليجن. بالدرموسكوبي تحس ان انت بتتعامل مع جرانيولوماتس تيشو، ويجي لك السنس بتاع الابل جيلي نوديول. الابل جيلي نوديول ده اللي هو لما تيجي تضغط بالدرموسكوب شويه تلاقي الكالاريشن بتاع الحته اللي هي جرانيولوماتس دي زي الابل جيلي نوديول كده. ودي مش حاجه مميزه للتي بي، هي مميزه لكل الجرانيولوماتس ديس اوردرز. حاله يعني حاله. ودايما من هنا بقى الموتو الجميل بتاعي ده اللي بقول لك ايه؟ التكست بوك ديرماتوزيز will come one day to your clinic. ده ما فيهوش كلام. So a welcome drink should be ready for all of them. الاربع حالات اللي عرضتهم النهارده دي حالات عياده،
ودايمًا بأكد على المفهوم ده، دي مش حالات جامعة، دي حالات عيادتي الشخصية بنشوفها كل يوم، فبالتالي أنت لازم تبقى minded بالأمراض اللي ممكن تيجي هنا، وده بيؤكد على إن الregional dermatology ده مهم، في exception وفي atypical presentation أكيد، بس common is common. الحاجات اللي في الneck لازم تبقى in mind. كنت سعيد جدًا بالناس اللي بتكتب معايا الmid dermal elastolysis والpapillary dermal elastolysis والwhite fibrous papulosis of the neck. دي ناس minded بالأمراض اللي بتيجي في الneck، لكن برضه أرجع وأقول اوعى تشخّص بالشبه، اوعى تشخّص بالمكان، إنه مجرد إنه هنا يالّا دي white fibrous papulosis of the neck، هي ما بتجيش كده، هي برضه لازم توصف clinical مضبوط، لازم يبقى معاك pathology، لازم تبُص على جسم العيان ككُل. النهارده الwebinar كان عرض حالات فقط، وعرضت بسرعة سامحوني لإن في الحقيقة أنا في قمة الإجهاد، بس قُلت لأ لازم النهارده كمان نعرض أي حاجة ونوصّل أي فكرة. فالفكرة النهارده اللي أنا حابب أوصّلها هو إن الclinical مهم، الregional differential diagnosis مهم، مهم جدًا إن أنت ما تعملش spot diagnosis بسرعة، امشي مع الحالة للآخر. ما عندناش حاجة اسمه مرض أصله مش هيتعالج، على الأقل تدّي نصائح وتعدّل من الlifestyle بتاع المريض، وده مهم جدًا، وربنا هيكرمك وهيدّيك ثواب على ده، لإن ده قدر جهدنا مع المرضى وقدر علمنا، وجايز ربما سبحانه وتعالى يمكننا من علاج للقصة دي. أنا باشكركم شكرًا جزيلًا، وخلّونا على جروب التليجرام، احتاجنا أي حاجة، ناقشنا حالات، ممكن أبتدي أدّي حالات لمجموعة عرض الحالات من الأسبوع الجاي يبتدوا زي زمان نرجع كده، زي السنة اللي فاتت، يعرضوا هم الحالات وإحنا نعمل عليها comment. كان في مجموعة أكثر من رائعة في عرض الحالات، كانوا أطباء نابهين جدًا، كنت أدّي لهم الحالة وهم يعرضوها بصراحة كانوا ما شاء الله عليهم يعني، فإن شاء الله ممكن الأسبوع الجاي نعمل كده. الناس اللي طلبت الpeeling حاضر هنشرح عن الpeeling. كل أسبوع وأنتم طيبين، ونشوفكم على خير دايمًا، ودايمًا ذاكروا، وذاكروا بدقة، وما تستعجلوش التشخيصات والنبي، ووصفوا كويس، اتعلموا ملكة التوصيف. أشوفكم على خير الأسبوع اللي جاي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.